يا جماعة نخلي قلة أدب والكلام الفارغ اللي احنا بنعمل فيه. ما ممكن 12 شهر، 12 شهر انت ولا انت لافي بأسماء الناس من جنب شيشة لجنب الجبنة، من جنب الجبنة لجنب البنجو، وفي الآخر تيجي تقولي يا جماعة احنا في نهاية السنة أي زول أنا غلطت في حقه ولا أي زول أنا غلطت في حقه العفو والعافية، العفو والعافية وعفو يا جماعة. ما في حاجة اسمه العفو والعافية. أنا شخصيا ما عافية لأي زول فيكم يا جماعة. أي زول غلط في حقي أنا ما عافية ليك. أي زول غلط في حقي في 2022 بوريك بالواضح، بوريك بالواضح، أنا ما عافية عليكم، ما عافية عليكم، والله العظيم ما عافية عليكم. أي قرد يلم ضنب عليه ويركب شجرته، حركات البيض بالطوة ده ما ينجح. وريتكم واضح عندنا تف وشكم تنبيها. أي زول ولا أي زول عارف نفسه غلط معي في 2022، عليك الله، عليك الله ما تيجي تتراشق معي ولا ما تيجي تتراشق معي في 2023، لأني بديك في ميتينك، بديك في ميتينك، ما عندي لك أي حاجة. أنا وريتكم ما لقينا من ورا طيبة القلب غير الأذية والاستقلال. أنا وصلت للحد النوني، أنا وصلت للحد النوني، ما أعرف لأي زول منكم يا ناس الشمالات. تف عليكم، تف عليكم.